كيف لقيتني؟ عرفت من أبوك. روح من هون. جيهان اسمعيني، وصلتني رسالتك ومتأكدة أنك رح تعيد نفس الحكي. روح جود، انفصلنا وقصتنا خلصت. جيهان، مو بهالسهولة. بلا، خلاص روح، ما بقى بدي شوفك أبدا. بعد عني، روح من وشي. جيهان سكوت، ارجع من المكان اللي اجيت منه. انت ما فيك اخلاق، بس ما بتفرق معك ابدا. انت واسيل عندكن ولد، وانا اكون جنبك وتتملك كل شي مزبوط. ما بدي شي بنوب. اجيت لاطلب منك انك تسامحيني وبس. جيهان اطلعي بعيوني، أنا جود يلي بتحبيه واللي بيحبك كمان. لا تطلعي كأني عدوك. جود أنا بكرهك. لا تقولي هيك، عيونك ما بيعرفوا يكرهوا. أنا بسبب كرهي لأمي دمرت حياتي وما بدي إياكي تكوني مثلي. ليش كذبت علي وما قلتلي؟ ليش خبيت عني إنه رح يصير عندك ولد؟ ما كنت بعرف، ومن فترة قصيرة لعرفت. عم تلعبوا فيه جود، ما بدي شوفك أبدا. روح من هون، خلصنا. طلع بوشي وقلي حبنا كان حقيقي، ما هيك؟